السلام الخوت، نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. رمضان مبارك سعيد، ونتمنى هذا الوباء يمشي. واليوم اخوتي غنوريكم واحد الطريقة اللي قديمة اللي كانوا تيديروها الناس القدام. المهم حنا في هاد النواحي عندنا ما بقاتش بزاف، ولات بحال غادي واش تنقارب ما ولا هادشي ديال الخيوطه وكذا. وهادي باش كانوا تيخدموا الناس القدام جدودنا وعقلنا عليها، ولكن واحد 5 سنين ولا 6 سنين ما بقاتش. يعني غنوريوها لكم. كتشرب غير الماء، تيمشي غير مع الرمله. المهم اخوتي شاهدوا معنا وغنوريكم الطريقة كيفاش غنطلقوا. اول حاجة هذا هو الماء، الماء راه هو نوريه لكم راه غادي، وكملوا معنا الفيديو. وبالنسبة للماء اخوتي راه جاي دابا، راه تيشرب الشجر، ها هو راه اللي كان تيبان لكم، وغيشرب شجرة بشجره. وحنا غاديين، هذا هو السقا اللي كان في القديم، شحال هادي، واحد في ايامات ديال جدودنا. هذا هو السقا اللي كان القديم. الماء راه غادي، انا نوريكم الشجرة هي هذه، ها هي خوتي راه تتشربها هي دابا، راه غادي الماء، ها هو راه غادي مع هذا، واش ها هو الماء غادي، والماء تيجي وفي الاخر بقاو نقلبو كل شجرة غنعطيوها قياسها. هو راه دابا غادي، ها هو الماء تيعمر اللي كان تيبان لكم. ونتمنوا هذا الفيديو يعجبكم. مازال غنوريكم ديك لابوكا اللي كنا تنخدموا عليها، مازال دابا راه دورنا عليها، غادي مع دقه دقه حتى نسالي، وغنوريكم كيفاش نديروا لها داك l'engrais ديالها والمسائل ديالها ونشربوهم باش دابا راه غادي تيعمر. بالنسبة لهذا راه غادي تيعمر الماء باش نقلبوا ليها. دابا راه عمرات، انا نقلب عليها. هو تيبان داكشي مزيان، بلا تشرب شوية وغنقلبو عاوتاني. داكشي بحال غيبقى غادي شجرة بشجره. دابا راه غادي عمرات صافي، حنا نقلبو. انا نوريكم هادشي، ها هو دابا باش يمشي للجهة الاخرى عاوتاني. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم. انا نوريكم الماء، نقرب لكم الماء، ها هو الماء نقربوا لكم اخوتي، انتم تشوفوه الا كان بغى يبان لكم. ها هو راه نبط عليه، ها هو اخوتي الماء الا كان تيبان لكم، داكشي بحال العين ولا ما بحال شي عوينه. وحنا غنمشيو نوريكم لهيه الماء غادي، ها هو الماء راه غادي هنايا في هاد الشجرة هادي، ها هو راه يقدر يبان لكم. يعني هذه هي الطريقة القديمة اللي كانت، هذه هي الطريقة القديمة. وبالنسبة لواحد الشجرة انا نوريها لكم اخوتي اللي كانت ما عرفت مالها كرمات، ها هي الشجرة هذه راه كانت كرمات صافي مشات، وحيدتها وزرعت واحدة اخرى. ها هي انا نوريها لكم هنا، ها هي هذه، حيدت ديك اللي كرمات وزرعت وحده زوينة. ها الماء غادي، الماء اللي كان تيبان لكم ها هو، ها هو اخوتي هذا هو الماء، هذا هو السقا القديم. يعني هذا السقا قديم، هذا السقا اخوتي. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم. مازال بلا شي يبرد شوية الحال غنهبطوا لتحت، غنوريكم الطريقة كيفاش نديروا المسائل لابوكا وكذا. وهذه هي الطريقة باش يشرب هذا. والبارح واليوم كاين الحرارة، بالاخص البارح كاين الحرارة، خاص ضروري يشرب، ما تنشربوه مرة مرة، وكاين الحرارة ديال بصح. والماء غادي دابا غنمشيو عاوتاني نقلبوا هذيك راه قريب يشرب تما كاين، غنمشيو عاوتاني باش نقلبوا عاوتاني. ندير كاميرا هنا، ونتمنى هذا الفيديو هانتوما اخوتي. دابا يعني جهة بجهة تنديو ليها الماء، ها هو يشرب عاوتاني هذا. الخدمة كاينه الخدمة، ها هو يمشي الماء. الله بسم الله، ها هو راه غادي الماء دابا، ها هي خاصها تشد لها الزوايد. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وكاين الجديد مازال يكونوا فيديوهات ان شاء الله. وهي العتله وهذا الحجر الصحي تنضربو تماره، ايوا تنقادو اخوتي، ما كاين ما يدار، ما كيدار، نسقيو ونشربو. المهم لابوكا راه قربنا نساليوها كما وريتكم، هذيك اللي تيوكل وكذا، وهذه غير هي اللي يحاول بنادم ما يكثرهاش بزاف. مرة في 15 يوم ولا هادي. دابا راه درتها ليهم وشي 15 يوم غنعاود نعاودها ليهم. وبالنسبة هادي بالنسبة للملحه، وكاين واحد النوع ديال سميتو l'engrais، راه الفلاحة يكونوا عارفينه. كدور ليه واحد الحفرة كيوريتكم ديك الحفيره، وكدردر عليه واحد الحفنه وكدير ليه داك الغبار من الفوق صافي، وكتخليها كتبقى تشربو مرة مرة تتوكلها بالملحه و l'engrais، ويجعل الله خير باش يطلع لك داكشي مزيان وهادي. ونتمنوا هذا الفيديو يعجبكم. وهو راه تيسقى، نمشي نوريكم الماء. راه وريناكم الماء في الاول من جا، ها هو هاد العوين هادي، ها هي كان تيبان لكم الماء، هو الماء راه غادي، ها هو. ومازال ديك الجهة راه هي ديك الجهة. هذا هو هذا رمان، هذا خوتي اللي تيبان لكم دابا، هذا هو، هذا راه رمان هذا، وهذا الزيتون، الزيتون نهار توصل الزيت وهادي كيعطينا واحد البركة تناكلو منها وكعارفين. وهذا رمان، وكاين تبارك الله الغرس. ونتمنوا هذا الفيديو يعجبكم، ومازال الفيديو ما يساليش، بلاتي راه غنوريكم كيفاش الطريقة اللي كندير الغبار وكيفاش نقش داكشي. ونتمنوا هذا الفيديو يعجبكم، وكاين الجديد وكملوا معنا الفيديو. ومن بعد اخوتي غنهبطوا للاب وكنوريكم الطريقة كيفاش نديروا ليها. هذا هو الغبار، نعمروا هذا السطل، نوريكم واحد الشجرة ولا جوج باش ما يجيش الفيديو، ما تملوش الفيديو. نعمروا هذا، ها هو عمرتها لكم بحال هكا، ها هو عمر. من بعد غنهبطوا يلاه معايا. من بعد اخوتي من جينا، هذه هي الطريقة اللي غنوريكم، هذه ديال لابوكا اللي غنديروا ليها كاملين، غنوريكم ها دير ليها فين غنبقى يتشد ليها الماء هكا هكاك، تريقل عليها بحال هكا. اي شجرة ماشي لابوكا، اي شجرة كيما بغات تكون، دور عليها بحال هكا، قاد ليها هادي، تحيد ليها دوك الربيع بيديك هكا، كتحس بيه راه تنضى بحال هكا هكا مزيان ياك. وتشد هذاك l'engrais اللي قلت لك، ها هو انا مخلطهم بجوج، ها هو اللي كان تيبان لك، ها هو. غتشد حفنة بحال هكا وتدور عليها شوية، ماشي بزاف باش ما تحرقهاش، هكا مزيان. اي واحد الحفينه، وتشد داك الغبار اللي درت ليها هذا ودير ليها مع الجناب صافي. هذه هي العملية، نديرو هكا ندير ليها هادشي صافي. هادي راه مريقله دابا، مازال ليا كاملين بحال هكا. انا وريتكم غير كيفاش ديروا الوحدة ولا مازال كاملين غندير لهم هكا كاملين. وهاد السينته تنشدها باش من نبقى نضرب عليها ما نقطعهاش. باش راه قطعت وحده انا نمشي الرجله انا وياكم، داكشي اش ندير ليها هكا صافي. دابا هادي راه مزيانه ناضيه، خاصها شوية الماء غنطلق عليها. ويلا نوريكم علاش نطلع هاد اللعيبات ديال الشتا، راه قطعت وحده ليا، يلا نمشيو نقادوها كاملين. بالنسبة اخوتي قبيلة من هزيت، راه قبيلة ملي تنبقى نخلي هذا وتنخدم عليه تيتضرب ليا ال tuyau، تنبقى نعاود ليه تماره. دابا هذا الماء سمي نركبو هذا بحال هكا، شوفو هذا اللي صاير خاص ضربو معاه هي تماره. الخدمة وصافي ربي لا. الطريقة باش نمشي مع هاد لافوكا كاملة باش اخوتي الشجر يطلع دغيا، باش الشجر يجعر دغيا. وما الا بقيتي ما مسوقش ليه وما ديهاش فيه بقى تسنى ويطلع لك داكشي ماشي qualité. الشجرة فين تطلع ال qualité؟ هي في الصغر. الا حطيتيها في الصغر مزيان وتهليتي فيها راه غتخدم لك مزيان، ولا ما تهليتيش فيها راه ما كاين والو. ونتمنوا هذا الفيديو يعجبكم، ما تنساوش تابوناو معنا وتفعلوا الجرس وتبارطاجيو مع صحابكم، راه ما كاين الجديد في هذا الحجر الصحي في هذه العروبية هذه. وفين ما درت شي فيديو راه بقى نوريكم. اسمحوا لي اخوتي ما تنشلش بزاف لان راه عندي الخدمة، تبقى نوض مع الصباح تنخدم هادي وندير هادي، وفين ما لقيت شي فرصة ولا هادي ومن كانت شي حاجة مهمة راه تنصوروها معكم.